لك حبيبي، وان شاء الله ربي يوصلك وين راك حاب. Bon voilà. مود ديزاد، سلام حبيبي، big dédicace ليك مود ديزاد. هذا مود ديزاد خاوتي يدير les réactions على الراب كامل algérien، يدير les réactions على الراب marocain، دعموه خاوتي، abonnez له la chaîne تاعو. Big dédicace ليك مود ديزاد، كمل هكا، عندك شغل كيما يقولوا un talent زعما في المونتاج وفي صوالح تاع les réactions et tout. Big dédicace ليك. Mais انا باش نزيد ثاني نوضح نقول واحد العفسة على العباد هذوما اللي راهم يديروا les réactions. Bon خويا، باش كي دير réaction il faut dire la vérité، tu vois، ما genre ماشي زعما لازم تكون قبل ما دير la réaction il faut que تسمع الغنية. الحاجة الاولى تسمع الغنية مليح، تفهم السيد وين راهو واش راهو يقصد في الغنية تاعو، باش تكون la réaction تاعك شغل سوا سوا، راك فاهم؟ Parce que من داك اللي يديروا les réactions هما اللي يديروا الفتنة بين les rappeurs، راك فاهم؟ يديروا les analyses، voilà، يدير analyse تما باش دير analyser bien la zik الغنية هذه، تفهم السيد هذا est-ce que راهو يشري على هذا ولا يشري على هذا، شغل ما تيريش بك من راسك، parce que كان تيري بك من راسك شغل راك دير نميمة بين عباد وعباد، راك فاهم كيفاش؟ وماشي مليحة النميمة، voilà. باش هكا انا ماذا بيا تكون خدمة شاب. قال لك هذايا وقتاش تجي الصحراء تزورنا، مرحبا بك، دير vidéo clip هنا، مرحبا بك خاوتي. Big dédicace كاع ناس الجنوب، le sud algérien، big dédicace ليكم كامل في القلب، وان شاء الله والله نجي نزوركم غردايه ورقلة تندوف تمنراست، انا حايب نهبط نزور الولايات هذوك وعن قريب ان شاء الله. Big dédicace خاوتنا كامل اللي راهم في الصحراء، الاعلام خاوتنا الاعلام بحسين مسعود، عندي صحابي تما بزاف. Big dédicace ليكم كاع يتيك في القلب خاوتي، والصحراء جزائرية وتبقى تاوعنا، وان شاء الله نشوفوا راب يجي من الصحراء، ماذا بيا يكون كاش rappeur هكا يبري représenter الجنوب، فاهم كيفاش؟ Parce que الراب pour moi راني نشوف فيه هنايا راه يدور غير هنايا في الوسط والشمال كما يقول. Je sais pas والله ما نعرفو السيد هذا صاحبي، والله la vérité ماشي انا والله ما نكذب خو، انا كي نعرف بنادم نقول ماشي ما نعرفو، نسمع بلي كاين بنادم يغني هكا ما فريدة ماغنوم صح منك Big dédicace خويا ماغنوم. ويبعث لي يجي معنا يلا لا دير بوانتي ونكره بوتشينكي خويا. يا الكاس بركة ما تبعت، يا تجي معانا يا روح تلعب سولو خو. ياك معانا ياك معاهم. قال لك يا رياض انت les hommes كاع يحبوك في البرج bon عزيز courage رانا معاك. Big dédicace خاوتي ناس البرج راهم يجوني من البرج لهنا يخدموا عندنا في لابياز الميوزيك. Big dédicace ليهم يخدموا حاجة شابه والله parfait، عجبتني الخدمة تاعهم، ça fait un grand plaisir نشوف des rappeurs هكايا. Big dédicace ليهم، big dédicace كاع الناس البرج خاوتي في القلب صاحبي. واش راهم يقولوا؟ هذا واش قال لي؟ قال لي قول الرضا يعطينا ID نديرو partie فري فاير. يلعب مع فري فاير، رضا قال لك روح البيبجي، قال لك ما نلعبوش فري فاير، هادو ما يلعبوا بيبجي، انا خاطيني. قال لي فري فاير تاع الاطفال، تاع يسمعوك الاطفال في ليمي في الصحراء يا شابيت. راح يلعب بوبجي، اللي يعرف يلعب بوبجي يشوف. ارفد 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 ارفد. هم يلعبوا بوبجي حبيبي ماشي فري فاير. اوه رانا معروضين البوسعاده، قال لك شوف، قال لك ارواح البوسعاده نضربوا الصفيطي. والله يا خاوتي غير البارح كنا حابين ناكلوا الصفيطي، واحد صاحبنا مسيلي كان معانا من هنايا من رجال الخفاء، خويا عدنان big dédicace ليك حبيبي في القلب صاحبي، زعيم وتبقى زعيم وراجل، و big dédicace ليك خويا. قال لي بلي دير partie تاكل زفيطي، وبارح قال لي نجيب لكم زفيطي، normalement اليوم نضربوا زفيطي، واذا ما ضربنا زفيطي انا نجيب بوسعاده حبيبي نضربوا زفيطي خويا، وانت مرحبا بك عندنا يا خو تضرب الكسكس، كسكس بالسوارخ. نكسروا صاحبي big dédicace ليه. حبيت ندير dédicace لصاحبي نازم خويا طوطورينا، توحشناك بزاف العزيز الغالي، big dédicace ليك خويا. ونازم طوطورينا من رجال الخفاء، عدلان ميكي خويا من رجال الخفاء، الحومه على كل حال كاع رجال الخفاء صاحبي. حبيت ندير dédicace تاني كاع صحابنا الكيز اللي راهو في مارسيليا دوكاتيك، بلاك سوان راهو في تورنتو، من الجير تورنتو، كالا كاستيلان كيس خويا، ماركو في ايطاليا حبيبي، big dédicace ليكم كاع من خاوتي والله غير في القلب. اسامة صاحبي وخويا و mon ami العزيز الغالي اللي راهو في اسطنبول حبيبي. bon هذا واش commenté لي، قال لي روفا امسي، روفا صاحبنا، big dédicace روفا، او يخدم في خدمة شابه bien améliorée، مليح روفا، او عاجبني très très bien. كمل هكا صاحبي، bon courage، bonne continuation، ان شاء الله تلحق وين راك حايب حبيبي. ربك ما كاش سلاح. واحد قال لي دا خوك امسي يا بو، يا خو مصباح حنا نقولوا خويا. ياخذ في الطوموبيل وين نروحو ميزو. راهم هنا معنا زوج يا اخو. هذا قال لي احكي لي على الكينغ بولوباس. كينغ بولوباس حبيبي خويا، مشينا انا وياه خرجنا للخارج كيف كيف، عشرة بيناتنا. الكينغ صاحبي خويا parmi شغل العباد اللي نريسبكتيهم bien، parce que genre jamais درت حاجة من عنده عيانه et tout. big dédicace الكينغ صاحبي les hommes صاحبي. هو داخل دار الحمار. ما كاش سلاح يا اخو. big dédicace ولاد بوفاريك حبيبي في القلب صاحبي، dédicace بوفاريك بوفاريك بوفاريك، من بكري نقول بوفاريك. هذا قال لي مرحبا بك في تيبازا خويا رياض، من الله يعيشك حبيبي، انا نضل نجي لتيبازا mon frère. جاني صاحبي جاني صاحبي. voilà voilà voilà، كش ما عندكم des questions تعطيهم منا نريبوندي لكم عليها يا خو. ناناني نانانا، قال لك اذا متزوج، قلت لكم ماشي متزوج mais خاطب. ولا hop hop. او هنا صاحبي. عندي والو انا يعني بلاطة يعني. انت معاك. او برا نشري. قال لك تزوجت ولا مازال؟ مازال ما تزوجتش، ان شاء الله كي نتزوج نعرضكم كاع يديك la femme، mais réservé لا غالب، حنا ماشي من ال genre اللي تعرف، حنا ناس تاع حرمه اخويا، حنا الحرمة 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 هي الله الصح. والحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، من هذا ال côté كاع ما لقيت مشكل الحمد لله يا رب، الحمد لله. مازالني صغير على زواج en tout cas، mais bon راني خاطب وراني فرحان في الخطوبة تاعي وراني bien à l'aise. طلق به طوموبيل، طلق به طوموبيل. كاش ميليسيا. خلاص. اتحاد الحراش شباب باتنا خوا خوا، ان شاء الله طلع ان شاء الله حبيبي. big dédicace ليكم صاحبي. كامي phénomène، سقساوني على كامي phénomène. اوه نيلو كامي phénomène، كامي خويا صاحبي، mon frère، la famille كامي، la famille كامل تاع القصبة حبيبي، les hommes صاحبي، باب جديد خويا، علام كامل صاحبي. هو صاحبي. واش انا نقول لك؟ قال لي مرحبا بك في بيسكرا، والله ان شاء الله merci beaucoup la famille كاع اللي راهم يعرضوا فيا لنا بيسكرا كوكو خطره منين يا خو. big dédicace ليكم كاع اللي راكم تشوفوا فينا 48 ولاية خاوتي. ابي دورنا فيا كش عفسه. يا خو connexion مقوده. الله صح. عاودوا لا. اسواش راهم يسقسوني على اسواش. bon اسواش اسواش بيازاد ميوزيك membre تاع la بيازاد، دير capture، chaque fois نقول لكم دير capture. هاد السيد يجي نهار وين يتربع على العرش تاع ال rap algérien، انا ندعموه le maximum. اسواش les hommes خونا صاحبنا يخدم راب بزاف قاصح، تدخلوا تسمعوا الغنى تاعو بزاف قاصح. big dédicace لي خويا صهيب، كمل هكا وما تحبش، رانا معاك شريك. كي تكون la بيازات في كتافك غير ما تكسرش راسك حبيبي. à part ça à part ça، واش راح نقول لكم خاوتي؟ merci beaucoup، big dédicace ليكم كاع. فور بي راهي disponible في يوتيوب، راهي disponible في كاع les plateformes digitales. Max de streams، max de partages sur يوتيوب، رانا الاولين في ال tendance. انا الاولين في Deezer، انا الاولين في انغامي، انا الاولين في انا deuxième في Spotify. كامي في الماما نوارا الاول في Spotify. Big dédicace ليك خويا كمال، و ça fait un grand plaisir خويا. صافي شفتو كي يكون l'union، اللي يكون l'union، يكون l'union بين les rappeurs، راح تكون نتيجه. راك شايف ماشي مليحة العداوة هذه قاعد. حنا رانا غنو، انا يا شريكي صفر مشاكل، باينة مع من راني، وماشي داير في بالي عندي معاه ولا عفسه كدا منا. Rap algérien شريكي، bang bang motherfucker. دوكا ديك حنايا راح نخرجوا من الرابطة هذه، رايحين نلعبوا Champions League ان شاء الله. حيكونوا les clashs الجايين موجهين للاجانب. تما ما تقوليش راني شريت على هذا ولا شريت على هذا ولا شريت على هذا، ما حاجزين كلاشي حتى واحد algérien. انا كلاشي جنسيات اخرى، ماشي نكلاشيهم، حنشبعهم ego trip الحار، مانيش حابس. Prochain projet راح يكون كيطانا la famille، تكون حاجة في ال commercial، حاجة شابه هكذايا. Max de partage، ما abonnez-vous à la chaîne YouTube MC Boy Officiel باش يلحقكم جديد tout de suite sur place. Abonnez-vous في الانستغرام تاعي رياض بولوباس Officiel، MC Boy Officiel، la page تاع بيازيد Music، اسواش البراف. Abonnez-vous la famille، كاين النكاح راح يكون في قادم الايام. نحبكم كاع والله، ça fait un grand plaisir. بلي يحبوني بلي يكرهوني، والله يا خوتي غير راكم في القلب، نحبكم كاع. يتيك big dédicace ليكم، ماذا بيا نديرو خدمة شابه. حنايا الراب تاعنا راهو hors rap، ما راهوش في الراب. حنا jamais درنا الراب تاعنا الراب، راك فاهم، و jamais درنا الراب اللي هو اللي راح يعيشنا ولا. حنا عندنا d'autres travail، عندنا d'autres projets رانا راهم في راسنا، عندنا business تاعنا الحمد لله يا ربي. Alors اللي عنده رجليه يلحق، والسلام عليكم، و big dédicace ليكم كاع. فور بي راهي sur YouTube، la chaîne MC Boy Officiel، max de partage الحار، وكاين بزاف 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 les surprises. نعاود big dédicace لكاع اللي راهم واقفين معانا، سمحوا لي la famille، قلنا big dédicace كاع اللي راهم واقفين معانا من ال A ل Z. جمال خويا وصاحبي وحبيبي، ميزو صاحبي وحبيبي، نينو صاحبي وحبيبي، وليد الاس خويا العزيز الغالي، القيس في مارسيل توحشتك صاحبي، ارواح راك خايس فيها. باش ما ننساش بك هذا ما كان بلاك سوان، انيس، امينه بن حارات، عدلان خويا، نازيم طوطورينا حبيبي صاحبي خويا راك في القلب صاحبي. Big dédicace كاع حومتي La Glacière City خويا، big dédicace كاع l'équipage la famille La Glacière صاحبي. Voilà حنايا عائلة، نبقاو عائلة، وكما يقول لك في الاتحاد قوة. حنايا زوج ونديرو احتلال وما فيناش تنافق حبيبي، اللي في قلبنا في لساننا، نهضروا la vérité شريكي. اللي عنده رجليه يلحق، اللي عنده حاجة معانا مرحبا في la casa. رد بالك بكي تغلقوا بيبان la casa، ما تفوزيناش نغلقوا بيبان la casa. هذا ما كان سير راجل نسيرو معاك 100 راجل حبيبي. Big dédicace لخاوتي نيمار موراتا في القصبة، كامي phénomène صاحبي، big dédicace الروفا تاني، big dédicace البرنس بولو تاني، big dédicace ليكم كاع.